اهلا بابا زياد كريم، شنو الطالب عندي؟ استاذ علي. شلون صحتك؟ حياك الله استاذ. خلنا ابوسك. لا والنعم منك، شلون استاذ؟ بابا فرحان انا اليوم. بمن فرحان؟ انت شرطه مرور، شوف نصايحي وتعليمي، شوف سواك. استاذ هاي كلها بزودي. ها؟ هاي كلها بزودي، لا تقول لي نصايحي ولا تلوك. والله مستعجل يا ابويا. مستعجل. الزبون عنده حاله طارئة وطلعت بالرون. تشتغل تاكسي فوقاها؟ إيه، قرايبي قرايبي. راتبك مليون وتشتغل تاكسي؟ لا قرايبي. حس انت ما سهل على روحك، مدرس كبره ايش قدك؟ جايب الرون. انا كنت مداريك بالمدرسه. وين داريني؟ وين داريني؟ كنت كل ما اتاخر عن الدرس تطردني. وتتذكر يا استاذ من قضيت نغاش، اقول لك استاذ فدو اخر مرة طلعت الغش من هنا، ما محضر، اخر مرة بس غير بس غير ما غيرت، وديتني للمدير وفصلني المدير من وراك. لا ما اتذكر، انت مو إيه حقك ما تتذكر، كم تمشي بالرون. ها لا قلت وها؟ اي. لا تتلوك، منتظر هاي الفرصة صار لي 20 سنة يا استاذ علي. 20 سنة صار لك قاعد هنا على مودي. اي اليوم صيده حلوة، اليوم اتونس فيك يا استاذ علي، اليوم اقصك وصل 150. لا لا بابا لا، على كيفك ويا داريني، الا ربع ما يصير. يلا راح ما اسويها 150. رحم الله والديك، والله طالب عندي شاطر. راح اسويها لك 200 الف لان تشتغل تاكسي. ويا راح اموت، 200 الا ربع فدوه. ليش ازودهم؟ لا يلا يلا. 200 الف؟ استاذ العزيز. بابا. استاذ علي. إي. هذا الوصل تروح للمرور إي. وتعطيهم 200 الف. الا ربع. يلا امشي. ما على هذا ابو العلمك.